مجموعة من عمال مصنع التكامل العربي لإنتاج المعجون، المصنع الوحيد بالعراق والأول من نوعه، مهددين بالبطالة من أصحاب القرار. 400 عائلة مهددة بالبطالة. نناشد رئيس الوزراء، نناشد رئيس مجلس النواب، نناشد رئيس القضاء بالنظر الأبوي والأخوي لهذه العمال، لهذه الشريحة، بالإضافة لدعم المنتوج الوطني، بالإضافة إلى تشغيل اليد العاملة، بالإضافة إلى الأخطار اللي جاي تصير على المصانع العراقية. نناشدكم بالأبوية وبالإنسانية أن تتابعون قضية المصنع. أعطونا مهلة 15 يوم بسد المصنع، والقرار يعود إلكم. هاي الموظفين وهاي الناس عايشة على الله وعلى هذا المصنع. هاي الناس كلها عايشة بهذا المصنع. الماء مطلوب، الماء هذا يدفع دين، كل هاي الناس مطلوبة، كلها صاحبة عوائل وكلها ناس عمال مو تجار. وبالمعمل يقول لك انا راح اسد المصنع. شنو سدت المصنع؟ يقول لك انا المصنع ما جاي يمشي عندي بالسوق وراح اسده لان هاي تكلفه مال رواتب، وهاي الناس عايشه بيه بالله وبيه بالله وبيه. وهاي لا الحكومه